السلام عليكم متتبعي ومتتبعات قناة عواطف الاقتصاد والتدبير. نهار جديد وفيديو جديد. كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ويتلاقاكم هذا la vidéo وانتم احسن الاحوال. غبت عليكم شوية ولكن عدت كما كنقولوا. انا ديت لكم تاني من جديد طاقة حماسية وفيديوهات جديدة كلهم طاقة ان شاء الله، اللي غادي يشجعوكم ويحفزوكم ان شاء الله باش ديروا التحديات ديالكم. قبل كل شيء كنبغيو نبدا كلامي بالصلاة على نبينا عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. هادشي اللي كاين اخواتاتي. كنبغي قبل كل شيء عاوتاني كنبغي نشكركم بمناسبة الوصول ديالي ل 700 مشترك. الافضل من بعد الله سبحانه وتعالى كيرجع لكم. كنقول لكم شكرا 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 لكل متتبع، لكل متتبعه خلى تعليق، ضغط على ال j'aime، partager الفيديو مع الاصدقاء ديالو، الاصدقاء ديالها ومع الاحباب. كنقول لكم شكرا لكم، محبة خالصة ومن القلب، حبا في الله سبحانه وتعالى. هذا ما كاين، باش ما نطولش عليكم نبدا لكم la vidéo ديالي. كيف ما كتشوفوا معايا جبت لكم هذا القطيط، ها هو هذا القطيط في ال rose، هذا القطيط في ال rose. كيف ما كتشوفوا هذا القطيط كنت دايرة تحديات ديال كيف ما كنقول لكم من القليل كنوصلوا للكثير. كيف ما كتشوفوا معايا هنا هاد البزيطيم ما عمرو كيتحقر. هاد البزيطيم ديالاش؟ هذا ماشي ديال الخروج ولا ديال انك تخرجي تباني به ولا تهزيه ولا، هذا ديال الصرف، دايرة خصيصه للصرف والتقضيه. ملي كنكون غادا خارجه للسوق كندي هاد البزيطيم صغيور. علاش؟ لانه ما كيديرونجينيش، ما يعني ما تقيلش عليا في يدي ولا شي حاجة. خاص كندي فيه داكشي اللي قسم الله، ومن بعد كنجيبو ان شاء الله فيه ضروري شي صريف. كنتحدى راسي انني ولو كيف ما كنقول لكم راني تنوفر قبل ما تنخرج، ولكن الحمد لله عاوتاني من بعد ما تنتقدى تنوفر وتنخلي فيه واحد الصريف كيجيني. ولفت انني غادي نلقى فيه واحد الصريف. الا ما لقيتش كاع وكانت الخضرة غالية بزاف، خصني على الاقل نلقى واحد 3 دراهم، 4 دراهم، حتى 5 دراهم. اما الوقيته اللي كنمشي وتلقى الحمد لله شوية الثمن ناقص وداكشي، راه كنوفر فيه حتى 15 درهم حتى 20 درهم. نكونوا صريحين، يعني كيف ما قلت لكم ديك المرة انا راه التوفير التقديه ديالي كندير منها بزاف الحوايج. هذاك التوفير اللي كيشط ليا من التقديه يعني كان ولا بد ما كنحط واحد القسط ديال هنا. هذا ما تقاسمتوش معكم قبل ما نحلو الدار، راكو عارفين. مشيت للسفر، داكشي علاش اضطريت انني نحلو بالزربه وخديت داك الفلوس اللي فيه. علاش؟ كيف ما كنقول لكم ديما، عقلتوا على التحدي اللي كنت قلت لكم غنديروا تحدي ديال المويعنات ديال رمضان، نفرحوا راسنا. يعني رمضان ماشي نتسناو حتى يجي الضيف عاد حنايا نجبدوا ماعن جداد عاد نشرو ماعن. لا، انا ما عنديش هذه في ال mémoire. اي مويعنات ديال الضيف كاينين، والضيف على الراس والعين وكيمشي وكيخلي من موراه الخير. اي لالي لالياتي، بغيت نقول لالياتي قلت لكم لالي. ايوا كيف ما قلت لكم ولا بد انا ملي كنبغي نسافر كنبغي نفرح راسي. باش كنفرح راسي؟ داك الصريف اللي كيشيط ليا من التقديه كنقص منه بزاف د الحوايج. كنحيد كيف ما قلت لكم الصنيديقه ديال الضيف، كنحط فيها داكشي اللي قسم الله، وتنحط في الصنيديقه اللي قلت لكم عليها ديال التحدي ديال اللحوم وورقة البسطيله اللي دايرين ان شاء الله رمضان. راه كاين في القناة. بالنسبة للاخوات اللي عاد غيطلعوا على القناة لاول مرة، كنقول لكم هبطوا للقناة اللي بغيتو تشوفوا التحديات، بغيتو تشوفوا لائحة كرتون رمضان، بغيتو تشوفوا stock، كلشي كاين في القناة ان شاء الله. وعاين ما تنساونيش من واحد الاشتراك الا عجباتكم القناه، الله يجازيكم بخير، فضلا وليس امرا. هادشي اللي كاين. كيف ما قلت لكم الصريف اللي كان كيشيط ليا كنقسمو على بزاف الحوايج، شوية هنا شوية هنا شوية هنا، وتنساه. تخيلوا معايا تنساه كانه ما كاينش. كيف ما تنقول لكم هاد 100 درهم انا علاش حطيتها لكم؟ حطيتها لكم باش تعرفوا ان من هاد الصرف اللي حنا كنحقروه دراهم، 10 دراهمات، كنقولوا هادو راه والو، داكشي كنجمعو كيولي 100 درهم. هادشي اللي كاين. انا فاش حليته سبحان الله العظيم والله الا فرحت به وتصدمت، ما كنتش انني متوقعه. علاش؟ انا كنت كنحط فيه غير ديك 3 دراهم، 2 دراهم، ما كنتش كنحط فيه بزاف. علاش؟ انا تعمدت دابا نتقاسم معكم ونوريكم هاد التحدي اللي انا درت في هاد الصندوقه. ونتقاسموا معكم ونشجعكم. ما حد باقي الوقت، باقي شي شويه، باقي واحد 4 شهور. بالنسبة للاخوات اللي بغاو يحطوا فيه حتى هما ويفرحوا روسهم، من يقرب رمضان تشري واحد المويعنات اللي جدادين وتحطهم حتى هي تفرح بيهم مع وليداتها ومع مولا دارها. انا غنقول لكم واحد الحيلة كنديرها غتضحككم صراحة الله. مهم ما نسبقوش الاحداث، وحده وحده انا نوريكم كلشي. المهم جبت هذاك الصريف اللي قسم الله، جمعته، اييه جمعته بحال هكا 100 درهم ورقه، انا حطيتها باش نوريكم. ديتو في بزيطيمي فرحانة بيه، ما غاديش نقول لمول الدار ارى ليا وعطيني، هو عنده ميزانية مكلف بها وعنده ميزانية ديال السفر مكلف بها هو، شغلو هذاك transport داكشي عليه هو. راكو عارفين الراجل كيبقى راجل عنده مسؤوليه، ولكن انا ما جاتش غنبدا نقول له ارى ليا الماعن، ارى ليا كذا. كاين التزامات، كاين بزاف د الحوايج، الله يكون في العون. يعني كنعرفوا كلشي بين عينينا، ما غاديش نزيدو حتى حنا تنشوفوا واحد الماعون ونبداو بغينا بغينا بغينا. هو كيعطي داكشي اللي قسم الله، كيعطيني مصروفي الشخصي الحمد لله، كندير منه بزاف د الحوايج اللي خاصيني، وهكا في التوفير كنوفر بشوي بشوي بشوي، كناخذ المويعنات اللي خاصيني باش نفرح راسي تانا. هادشي اللي كاين. انا اليوم جمعته وديتو معايا للسفر وفرحت به، لقيت عروض المويعنات اللي يعني الثمن مناسب، ولكن كانوا ناقصيني صراحة الله في كويزينتي. المهم المويعنات اللي كانوا ناقصيني غنوريهم لكم، ما كانوش عندي هادوك، خديتهم محتاجاهم وغنحتاجهم في رمضان بزاف، يعني ضروري كيتحتاجوا. وغادي نتوما غادي تشاطروني الراي انا متاكده. وكاين شي حويجات اللي انا عندي ولكن ما عنديش بحالهم، يعني عندي نفس الحويجات اللي كنقوموا بنفس المهمة ديالهم، ولكن بغيت نبدل، من حقي انا بغيت نبدل ونفرح براسي. كاين اخواتاتي ولا لا؟ ولكن ماشي غنبقى نقول انا خاصني نبدل، غنبقى نرفد الهام وغنقول لي ارى ليا وما غيبغيش يعطيني، ولا ما يقول لك انا هادي وانا كذا. والله يكون في العون، حتى واحد ما كره، ولكن خاصني انا نكون لاله ومولاتي كيف ما تنقول لكم، ونجبد صريفي اللي تحت مني واللي وفرته من فلوس التقديه ونفرح راسي تا انا. وغادي انا نقاسم معكم المويعنات اللي انا خديت ان شاء الله، وبغيت نتقاسمهم معكم ماشي على شي حاجة وانما غير باش نشجعكم، باش حتى نتوما تشجعوا وتفرحوا. والله الا واحد الاحساس غادي تحسوا به ما غادي يحس به غير اللي غادي يدير هاد القضية تاع مويعنات رمضان ويفرح راسو لاول مرة. حتى هوايا اللي ما عمرها دارت هاد القضية ديرها، راه كتفرحي واحد الفرحة سبحان الله ما كيحس بها غير الله سبحانه وتعالى. علاش؟ لانك درتي هذوك المويعنات جبتيهم بعرق جبينك، نقصتي من هنا ومن هنا من هنا وتقديتي مويعنات لدارك، وكنتي شاطرة وكنتي لاله ومولاتي وكنتي حادقه، اي هو وفرتي راسك. انا غنتقاسم معكم المويعنات باش نتوما تفرحوا معايا وباش نتوما تشجعوا وتبداو. ما حد باقي الوقت، شيطي 10 دراهم، شيطي 20 درهم، شيطي اللي قديتي عليه. انا تنقول لك اللي قديتي عليه، شي واخا تشري غير كويسة تدخليهم في رمضان غزليفات. وباش نزيدكم انا ماشي غير هادو هما اللي غادي ناخذ، مازال ان شاء الله غادي نقرب رمضان غنزيد ناخذ زليفات ثاني جدادين. راكم عارفين كناخذ انا على قد جهدي، على قد جهدي، ما تنكلفش على راسي، داكشي اللي خاصني انا كناخذو صافي نفرح راسي وصافي. كل رمضان خصنا مويعنات جات، خص الطويبله تبان منوعة باش عاوتاني نتشجعوا نطيبوا ونحطوا كنا حماس، ماشي الماعون اللي حطيتي هاد رمضان تحطي الرمضان الجاي. كيف ما كتشوفوا معايا هاد الكويس ديال العصير ما كانش عندي، بحكم انا عاد باديه انا في الزواج، راني عاد عامين باش بديت هاد المنبر. تحية للعرايسات الجداد اللي تاهما عاد بداو عامين، راني قداميت، ولكن الحمد لله كنبقاو زعما كتبقى ناقصك شحال من حاجة في كوزينتك خاصك تاخديها. كيف ما كتشوفوا هاد الكاس انا باش عجبني لقيت فيه التخفيض، شوفوا كي داير الصح والعمل صراحة الله، ها كتحسوا بالدقه ديالو ثقيل وزعما داير بحال شكل كريستال وثقيل ثقيل والله اخواتاتي، زعما ها كتهزيه ثقيل. انا عجبني عنده هاد الغطايه ديالو، ها هي كيف ما كتشوفوا. المهم انا بغيتو العصير، كندير العصير ديال الليمون وكندير عصير ديال التفاح والبنان. خديت جويجات، هاد الثمن غنقول لكم راه خيالي صراحة الله بالمقارنة مع الجودة ديالو، راه زعما كنشوفيهم غير خفافين وكتلقايهم دايرين 40 درهم 50 درهم. هذا خديته ب 19 درهم فاصلة 90 ولا ما نعرف. المهم راكم عارفين مع TVA وداك الشيء من كارفور، يعني ضروري غتحسبي واحد 20 درهم. صافي. المهم خديته ب 20 درهم نقولوا هكا. خديت جويجات، واحد هكا الليمون والبنان. Panaché ولا اللي قسم الله كنحطوه في رمضان، كنتشهاو، كنكونوا صايمين، ضروري خصنا حتى حنا. هاد الثاني حتى هو خديته كيف ما كتشوفوا، واحد التفاح والبنان والحليب وواحد هكا الليمونه، راكو عارفين يعني كنحتاجوهم. وبامكانك ديري فيهم الماء اللي بغيتي، المهم اللي بغيتي تقدري ديريه فيه. انا هذا الغرض عندي هو نفرح راسي كما قلت لك وليداتي، ونحط في طبيلتي مويعنات لي جدادين اللي العين، حنا راه العين راكو عارفين كتاكل قبل من الكرش، ديما كنقولوها. يعني صراحة الله باش انك توفري، صراحة الله فرحت بيهم فاش خديتهم، فرحت بيهم واحد الفرحة اللي كبيره. علاش؟ لانني جمعت ليهم وحطيته باش انني فرحت راسي. اييه فرحت راسي. غنزيد تاني نوريكم الحاجة الثانية اللي خديت وعجبوني. ها هما هاد الكويسات، هما في الاصل ديال les glaçons، ها نتوما كيف ما كتشوفوا ديال الناس ال bourgeois زعما كيديروا فيهم les glaçons. حنا ما كنديروا لا les glaçons لا والو، ولكن راه بامكانك ديريهم في دارك. كلشي دابا ولا سهل، كلشي كاين يعني في الانترنت، كلشي نبحثوا فيه. انا تشهيتهم ناخذهم يا اما les flans هكا نصايب فيهم flan، اولا نصايب فيهم المهم dessert هكا في الليل. راكم عارفين في رمضان ضروري تبغي تفرحي راسك. انا غنحل معكم واحد باش تشوفوا، باقا ما حليتهمش حيت قلبتهم من تما. شوفوا الشكيل ديالو كي داير فنين، شوف شوف، والثمن ديالهم خيالي، ما تصدقوش قلت لكم 12 درهم ثلاثه. غادي تقولوا لي علاش عواطف ما خديتيش جوج، خديتي ستة، ولا ما خديتيش واحد الربعه وخديتي واحد الربعه باش تكملي 12 زعما. غنقول لك انا علاش غناخذ ربعه، كاينه غير انا وراجلي وبنتي، ثلاثة الناس. انا في هاد العاده، شتي هذيك المسالة ديال انك كتبقاي تفكري وتقولي خصني ناخذ 6 باش نكمل ال paquet الا جا شي حد، ولا ناخذ 12، عمرك غادا تاخدي. الا بقيتي كتفكري بهاد الطريقة كوني على يقين عمرك غادا تاخدي شي حاجه. اختي فرحي باللحظة اللي انت فيها، فرحي بديك الفلوس اللي عندك. عندي 12 درهم، خديت ثلاثة ال pièces صافي، خديت وحده هادي فيها ثلاثه، الله يجعل البركه. بركه، القناعة كنز لا يفنى. ماشي بالضرورة حتى ناخذ 6 ونقول هادو نخزنهم للضياف ولا ايوا الضياف كلها غيجيب رزقه، كلها غيجيب رزقه. يشوف الضياف تاني كلها برزقه. الضيف اللي جا عندك راه غادي يصبر عليك، الا كان كيبغيك من القلب غادي يصبر عليك بداك الشيء اللي عندك. ماشي بالضرورة حتى تحطي ليه يعني ماعن 12 وتحطي ليه 6 وتزيري على نفسك. راه لا يكلف الله نفسا الا وسعها. الضيف لا فرحتي ليه في وجهه وتقاسمتي معاه داك الشيء اللي قسم الله، كوني على يقين غيكون فرحان. المهم هادو ثلاثة باش انا عجبني الصنع ديالهم في مصر. هاد المعينات كاملين اللي غنوريكم ديال مصر، يعني الجودة والله والاتقان. مع تحياتي الصنع ديالنا حنا في المغرب عندنا des qualités زوينين، ولكن هادو هما فنين ثقالين، كتحسوا بهم واحد الثقل، واحد الجودة زعما. والثمن 12 درهم. انا مشيت للتخفيضات، ما نكذبش عليكم، ما كنمشيش لشي حاجة اللي غالية وداك الشيء. ونزيدكم هادو حتى هما يعجبوني، هادو خديتهم على وديت ال flan اللي كنبغي نصايبو نخليه للسحور. راكو عارفين ضروري كتبغوا تغطيوه ديروا ليه شي حاجة باش يبقى محافظ في الثلاجه. خديت هادو باش عجبوني حتى هما، الثمن ديالهم كنت لقيتهم عند مول 5 دراهم مول التخفيضات هنا في الناظور، لقيتهم بشي 16 درهم يمكن ثلاثة ولا 17 درهم، ما بقيتش عاقلة بالضبط، الله يثبتنا على الشهاده. شوفوا شحال صحيحه، شوفوا شحال شاد، شوفوا الكويس شحال فن، ها انتم كتشوفوا. خديت حتى هما ثلاثه، زعما ما كان عيني ما كتحيرش، ما كنفكرش نقول لا خصني ناخذ كثر، لا ناخذ 6 يبقاو عندي، لا ناخذ، لا تمشي على قد قياسي. ثلاثه، خديت ثلاثة انا وبنيتي وليدي، بنيتي وليدي، بنيتي ومولا داري الله يخليهم ليا ان شاء الله. هادشي اللي كاين، اللي بغاها الله مرحبا بها. كيف ما كتشوفوا ها هما ثلاثه، واحد اللوين بيض وهنا rose، هنا هاد اللوين راه المول الدار، هاد اللوين الرجالي، الابيض ناخذو انا وال rose لبنتي. ثلاثة حتى هما يا 12 درهم، لقيتهم promotion تما، خديت ثلاثة قياسي، ما كنقولش لا ولا خصني نزيد ولا والو. وغنتقاسم معكم حتى واحد الكويسات هادو، صراحة الله حتى هما كنت خديتهم، كنت لقيتهم ب9 دراهم، خديتهم في ال congé اللي فات، خديت ثلاثة وعجبوني، عرفتي pratique وزويونين، وفي نفس الوقت هما دقيقين، تقدري ديريهم الاتاي، تقدري ديريهم القهوه، الصح والعمل. ها تسمعوا معايا. كتحسي بالكاس ثقيل، ما فيش ديك الدقة خفيفه. ها نتوما خواتاتي، كنت خديتهم ب 9 دراهم، يعني لا غلا على مسكين، promotion ثلاثه. ومني جبتهم للدار تهرس ليا واحد، وكنت وصيت هكا خالتي، يعني عدوزتي، قلت ليها راه كاينو كيعجبوني، ولكن راه تهرس ليا واحد. ومشات مسكينه قالت لي صافي انا ناخذ لك هذا، خداتهم ليا. ودابا فاش مشيت عندها لقيتهم موجداهم ليا، جبتهم، الله يخلف عليها، كنشكرها من هذا المنبر. ها نتوما كتشوفوا ثلاثه. المهم دابا كيف ما قلت لكم، هادو هما المويعنات اللي خديت، تقاسمتهم معاكم. كنتمنى ينالوا اعجابكم، وكنتمنى هاد التحدي اللي درت يعني بالقليل خبي، واخا غا درهم واخا غا 2 دراهم، داكشي اللي قسم الله حطيه. ما تبقايش تخممي، ما تبقايش تفكري، ما تبقايش تقولي لا ولا كذا. شوفوا ها هو المشيش كاع ما شاركتو معكم مسكين، ها هو كي درتو بقى فيا فاش بغيت نجبد الفلوس، بقى فيا، ولكن ما عندي ما ندير ليه، ضروري راه كان جامع ليا رزيقي، خصني نحل نجبد. ها نتوما كتشوفوا، ها هما، كنتمنى يكونوا واضحين. ها هما هادو الكويسات وريتهم لكم هكا بوحدهم، والكيسان خلاص ديال العصير راني وريتهم لكم، راكم شفتوهم. نتمنى هاد الاواني اللي انا تقاسمت معكم ينالوا الاعجاب ديالكم، ونتمنى من اي وحده تشجعني وتخلي ليا تعليق وتقول لي، تشجع راسها ماشي تشجعني، تشجع راسها وتقول لي انا غندير معاك هاد التحدي. علاش؟ لانني تانا مازال غادي نزيد، غير انا هادو حيدتهم عليا، دابا غنتهنى، الله على راحه الله. لقيتهم بثمن اللي ناقص وانا كنت باغياهم ومحتاجة لهم وغادا ناخذهم. اللهم انا مني لقيتهم بثمن ناقص نستافد منهم. الاسواق الكبرى ما كاينينش حدايا هنا في الناظور، بعادين شي شويه، مرجان يعني جا بعيد في الخرجه ديال الناظور. صراحة الله ما كنهبطش ليه بزاف، قليل والقليل اللي هبط هكا وداكشي هكا ملي كنحط تحديات. ايوا صافي، ملي مشيت انا مسافره ضربت عصفورين بحجر، استفدت من هاد المويعنات، وكنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم وتشجعوا نتوما، واللي مازال ما دارتش التحدي ديال المويعنات ديال رمضان ان شاء الله 2024 تديروا معانا وتجبد الصنيديقه حتى هي وتحط فيها داك الشيء اللي قسم الله، وراك ان شاء الله غادي توصلي، كوني على يقين غادي تفرحي وبزاف، غتفرحي بحالي واكثر كاع. هذا ما كاين، الفيديو ديالي تسالى، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تخلوها ليا في التعاليق وتخليو ليا واحد ال j'aime، واحد البصمه. الله يعطيكم بيت في الجنه، والله يسهل على كل وحده جديدة اول مرة كطل في القناه. تنقول لك اختي الله يسهل لك داكشي اللي كتمنى، الا ما فعلي الجرس وخلي لي تعليق و partager القناة مع الاهل ديالك والاحباب والصديقات ديالك، بالحق الا نالت الاعجاب ديالك نتيا. وبالنسبة للمتتبعات القدامات كنقول لكم شكرا شكرا لكم، وراكم عارفين المحبة ديالكم عندي. والفيديو ديالي تسالى، ما سخيتش بكم، الى فيديو لاحق ان شاء الله، بسلام عليكم.